السلام عليكم. السلام خو، كي داير؟ بخير هادي؟ الحمد لله خو، انت مزيان؟ والله الا بخير، الله يحفظك ليا عشير، الله يكبر بك. خو، بغيت نسولك واحد السؤال، قول لي شنو هو الحلم ديالك؟ مرحبا خو. الحلم ديالي راه بحال الحلم ديال الشباب كاملين خو. الحلم ديالي بغا نمشي للغربه خو. راه قرينا هنا، كنقراو مقاتلين، ولكن خو راك تشوف راسك في هاد البلاد هادي راكش قاضي. فمشي، الله يسهل علينا نمشيو للغربه، والله يسهل على اي واحد قلبه زوين وبا يسوي. اسمح لي نقاطعك. مرحبا. الدراري، معظم الشباب اللي ولينا كنسولوهم في المغرب، كلشي احلام ديالهم هما الغربه. ديروا شي حل للشباب، راه كيضيعوا، اقسم بالله. خويا، كمل هضرتك. خو راه كتشوف، فهمتي، كتقرا العيبات. شحال من واحد الدري عشيري خو راه شاد الاجازه، عنده ديبلوم، راه هو خو خدامه في câblage، كيشد 50,000 في الشهر. الله يسهل لاي واحد قلبه زوين، وديروا لنا في هاد البلاد شي خدمة زوينه، ديروا لنا شي حاجه، وديروا لنا الصحة والتعليم. حنا راه باغي نخوض هاد البلاد باش نعيشوا بخير ونصوفيو والدينا. حنا راه ما طالبين، شوف شوف، شي الشباب راه ما طالبين والو، الصحة والتعليم وشي salaire يكون مزيان والخدمة تكون مزيان. البطالة ما يبقاوش، النسبة ديال البطالة راه 60%، والله الا حشومه، اقسم بالله. خويا، كمل هضرتك. خو هادشي اللي كاين عشيري، بغا نمشيو نعيشوا واحد الحياة زوينة في الغربة ان شاء الله، نصوبيو والدينا، نصوبيو راسنا، وان شاء الله ديك الساعة راه تعيش حياتك زوينة لهيه، ماشي هنا. هنا راه تبقى تجي دوز ال vacances اللعيبات. خويا، قول لي، اخر سؤال غنسولك هو الفتاة ديالك كيفاش بغيتيها تكون؟ خو الفتاة ديالي عندي واحد بنت الناس، الله يسهل عليها معاها، راه عارفه راسها بلا ما نسميها. صافي خو، راه باغي كيف ما هي. هنا خويا بغيت نقول ليه الله يسهل لك مع بنت الناس. الدراري، شاركوا في القناة، راه يكون ديما الجديد، و peace ليكم الدراري، كنبغيكم كاملين.